وجود محادثة بينها وبين مسير حساب حمزة مومبيبي حول موضوع صورة تخص زوج سعيدة شرف، وأنهم صاروا يأخذون في الحديث ويتكلمون عن زوج سعيدة شرف بأنه يعني أحواله غير مستقرة، بأنه يستقر مع شباب يسكن معهم، وبأنه مجرد بائع يبيع ويشتري في الملابس. وسهلا ومرحبا. أيام قليلة قبل دخولها للسجن خرجت الفنانة دنيا باطمة بإطلالات من خلال مقابلة تلفزيونية، حيث أكدت إنكارها لوجود أي علاقة بالحساب الوهمي موضوع الشكايات في حقها، كما أكدت أنها القضاء المغربي برأها من كل التهم. شفنا أيضا خرجة ديال دنيا باطمة اللي من خلال وهي تحمل صور جلالة الملك وهي تستعطفه من أجل الحصول على العفو الملكي. شفنا أيضا من الجانب الآخر خروج سعيدة شرف وحضورها لمؤتمر صحفي أقامته من أجل إيضاح الحقائق بخصوص نازلتها مع دنيا باطمة. فما هي الوقائع التي حصلت بينهما، وما هي الأسباب التي جعلت من دنيا باطمة مستهدفة من طرف القضاء في حق سعيدة شرف. دنيا باطمة توبعت من أجل مشاركتها في حساب اسمه حمزة مومبيبي. هذا الحساب للأصل ديالو كان حساب سناب باسم المسمات سهام بادة والملقبة بالسلطانة، وقد قام أحدهم بتهكير الهاتف الخاص بهذه الأخيرة ثم اختراقه، وبالتالي اطلع على كل أسرار صاحبة هذا الحساب ثم وضعه في الحساب الرسمي لحساب حمزة مومبيبي. سعيدة شرف وضحت في الندوة الصحفية أنها استهدفت من طرف هذا الحساب بمجرد خطوبتها من الزوج الثاني. يعني يوم الخطوبة سعيدة شرف تعرضت لمعاكسات من طرف دنيا باطمة، لاحظتها في ستوري الموضوع على هاتفها، والذي يتهكم على سعيدة شرف على حد تعبير هذه الأخيرة. ثم ما فتي أن الأمر تطور منذ صبيحة يعني الغد ديال الخطوبة ديال سعيدة شرف، حيث كان لها موعد مع هذا الحساب الذي أذاقها الأمرين على حد تعبيرها. المركز الوطني لحقوق الإنسان كان أول من وضع شكاية بهذا الحساب وبمضايقته للناس وتسببه في مجموعة من المشاكل الاجتماعية للعديد من الشخصيات والفاعلين الاجتماعيين. سعيدة شرف أيضا طلبت الشرطة استقدامها من أجل الاستماع إلى شكايتها من هذا الحساب. بعد ذلك ظهور دنيا باطمة وبعض المقربين منها وهم يثنون على هذا الحساب ويشكرون فضله ويقولون بأنه يعطي
لكل ذي حق حقه، وبأنه حساب يعني متمكن من أدواته ويمكن الاعتماد عليه. الفنانة سعيدة شرف كشفت عن أوجه تضررها من هذا الحساب، وقالت بأنه بعد اللجوء إلى القضاء فالفرقة الوطنية اكتشفت بعد إجراء خبرة على هاتف دنيا باطمة وجود محادثة بينها وبين مسير حساب حمزة مومبيبي حول موضوع صورة تخص زوج سعيدة شرف، وأنهم صاروا يأخذون في الحديث ويتكلمون عن زوج سعيدة شرف بأنه يعني أحواله غير مستقرة، بأنه يستقر مع شباب يسكن معهم، وبأنه مجرد بائع يبيع ويشتري في الملابس، وبأن يتحدثون أن سعيدة شرف ورطت نفسها في زيجة يعني بدون مستوى، حتى أن تحدثوا أيضا عن علاقتها بزوجها وكيف أنه يعني متذمر من معاملتها لأبنائه، وتحدثوا عن أطفال قاصرين على حد تعبير سعيدة شرف في الندوة الصحفية. سعيدة شرف عرفت أن النيات يعني مبيتة، وشكات دنيا باطمة مجرد ما شافت بأن هذه المحادثات وضعت في الحساب الرسمي ديال حمزة مومبيبي، وكتقول بأنها ماشي هي يعني طرف رئيسي في القضية، بل أنها ضحية مثل مجموعة من الضحايا اللي كان منهم سهام بادة، وكان منهم جواد قننة، وعدد كبير من ضحايا هذا الحساب. سعيدة شرف اللي بينات بأنها تعرضت للإهانة والمضايقات، وهذا ما خلى عندها واحد المعاناة يومية في الصباح والمساء تطاردها دائما، وهذا ما خلاها تلجأ للقضاء وتستمر من أجل الدفاع عن قضيتها طوال مراحل التقاضي، انطلاقا من الاستدعاء الأولي للشرطة وإلى الفرقة الوطنية، ثم مرحلة وكيل الملك، ثم قاضي التحقيق، مرورا بالقضاء التمهيدي أو التحقيق التمهيدي والتحقيق التفصيلي، ثم الحكم الابتدائي والحكم الاستئنافي، حتى المرحلة الأخيرة مرحلة النقد والإبرام، التي وفي الأخير ظهر أن 6 تهم كانت ملتصقة بالفنانة دنيا باطمة، وتم تبرئتها من 3 تهم مع الإبقاء على 3 تهم التي توبعت من أجلها. منطوق الحكم الاستئنافي استند إلى أن مهمة هذا الحساب هي مهاجمة وفضح وتدمير كل من يقوم بالإساءة إلى الفنانة دنيا باطمة، والتي كانت تساعده هذه الأخيرة من خلال مده بمعلومات، ومنها ما تم مع كل من سعيدة شرف وسهام بادة، وباقي الحسابات التي كانت تنتقد أفراد عائلة الفنانة، ولم تكن هي ومساعدوها يمنعان ذلك، بل كانوا يساعدون ويمدون أصحاب الحساب أو مسير الحساب بمعلومات تخص زوج سعيدة شرف، وأيضا المسمات عائشة عياش التي قامت بقرصنة حساب سهام بادة، وهذا هو أصل المشكل.
في الأخير المحكمة تابعت دنيا باطمة بتهم 6، ولو أنها برأتها من 3 واحتفظت ب3 فقط، منها المشاركة في الدخول إلى نظام المعالجة الآلية للمعطيات عن طريق الاحتيال، ثم بث وقائع كاذبة عن طريق التكنولوجيات الحديثة والمعلوميات، ثم المشاركة في بث وقائع كاذبة عن طريق النظام، وحدثت عنها تهمة التهديد والمشاركة عمدا في إنشاء الحساب. ما نتمناه أن تمر هذه المحاكمة بشكل عادل، وأن يتمتع الجميع بمحاكمة عادلة، ليكون الفائز هو العدل ويستفيد الجميع من هذه التجربة. نتمنى أن تجتاز دنيا باطمة هذه المحنة وقد صححت كل هفواتها واستفادت، فليس العيب أن يسقط الإنسان، ولكن العيب أن يبقى حيث سقط. إلى اللقاء.